إنا لله وإنا إليه راجعون. توفى يعني ربي يرحمه ويوسع عليه، ونطلبوا له ربي يثبته، وربي يثبته إن شاء الله في السؤال تاعو، وربي يرزقه أهل خير من أهله وبيت خير من بيته، وربي يرحمه ويوسع علينا. والحمد لله يعني كي جا روح لينا وقعد معنا يومين وتوفى، نحمد ربي ونشكروه، نحمد ربي ونشكروه. إنا لله وإنا إليه راجعون، ربي يرحمه ويوسعه، ربي يرحمه. اليوم على كل حال يعني راهو الساعة لحقت والنهار تاعو الحق، راهو توفى البارح، ورانا إن شاء الله دفناه، ونشكر الناس اللي راهم جاو يعزيو، ونشكر السلطات يعني المعنية، خاصة رئيس الجمهورية وتبون، يعني راهو إنسان مخلص وإنسان يعني يشوفوا الشعب نتاعو ويستحس، إنسان يتحس بزاف بزاف.